من هنا، من بوابة البحر الأحمر، تبدأ حكاية غير أي حكاية. أبراج المون جلالة، أول وأكبر مشروع أبراج في مدينة الجلالة الساحلية. تصميم راقي وإطلالة مباشرة على البحر، ومارينا عالمية لليخوت قدام عيونك. المكان مو مجرد سكن، هذه وجهة متكاملة، وجهة سياحية على البحر الأحمر، تقرب الخليج من الساحل المصري، وفي كم ساعة توصل لحياة بمستوى عالمي. امتلك وحدتك اليوم في أبراج المون جلالة، وخلي البحر الأحمر جزء من حياتك اليومية. تواصل معنا الآن للحجز والاستفسار.